كتغني وانت مرتاح، لكن بصراحة صوتك ما قاسنيش، ما وصلتيش عندي القلب ديالي. علاش؟ لانه بغيتي غير امتى تفك من الغنى، كتغني وبغيتي غير امتى تفك، بغيتي امتى تسالي. حسيت بك ماشي انت مرتاح، انا حسيت بك مرتاح، ولكن اول حاجة الكلام ما محفوظش. مرحبا بكم في الصفحة الرسمية للنجمة الشعبية أو رشيد شو. كنت كنتمنى تغني قوة من هكا، صوتك كاين، الوجود ديالك كاين، لكن بغيتك تزيد تجتهد وتخدم على صوتك اكثر واكثر واكثر، وتزيد تفاجئني وتفرحني من بعد باش نقدر نعطيك الصوت ديالي.